Bonjour mes chers abonnés, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on va faire une petite vidéo ta recette. Aujourd'hui je vais parler en arabe parce que la vidéo elle est destinée principalement aux filles le Maghreb ou les filles اللي ما يسكنوش هنا في Canada parce que normalement كاع اللي يسكنوا هنا يعرفوا هذا le plat. C'est un plat mexicain à la base, mais c'est un plat يعمر العين, il est présentable. C'est un plat estival تاكلوه في الصيف خفيف وشباب. سي كوا راني عارفه راكم تشوفوا هكا في لي زانغريديون تقولوا سي كوا هذا لو بلا. هذا لو بلا سي فاسيل, غادي نعلمكم تحولوا لي شيبس الى طبق راقي. دونك لي شيبس غادي نقول لكم حاجه, لي شيبس اللي نخدم به هذا لو بلا سي لي ناتشوس اللي جايين هكا, جايين خشان, ما على باليش الا عندكم هكا في الجيري جايين خشان شويه ولو غو تاعهم مخدومين بالمايس. ان توكا الا ما لقيتوش ندبر عليكم, او بيغ دي كا الا ما لقيتوش هذا روحوا شرو هذاك بيوغولز ولا ما عرفت كيعيطوا له, هذاك اللي جايكم دي كورني هكا صغير, هذاك بيوغولز. هذاك ديروا شحال من باكي باش يجيكم بلا. الا بغيتو تكبروا باسكو انا غادي نستعمل هذا لو بلا, الا بغيتو تكبروا بلا اكثر من هذا شرو بزاف لي باكي وديروهم. و سينون كاين هذاك مستر بوتيتو اللي جاي شويه خشين, هذاك ثاني تنجموا ديروا به هذا لو بلا. مي سينون هاد لو بلا شباب بزاف, تنجموا تحطوه كوم اون اونطري بور فوز انفيتي. دونك غادي نبدا نوري لكم شنديروا. بون نبدا لكم تو دابور بلي زانغريديون. لي زانغريديون شنو عندنا لي شيبس كيما وريتكم. لي شيبس قلت لكم تنجموا الا لقيتوا هذا في الجزائر اللي جاي هكا يعيطوا له ناتشوس, هذا لو بلا بروحه سموه لي ناتشوس. المهم لقيتوا هذا ناتشوس, هذا اللي مخدوم بالمايس, شرو هذا. و سينو هذاك بيوغولز اللي جاي كورنيات, و سينو شرو هذاك مستر بوتيتو, هذاك اللي جاي خشين شويه اللي كيما برينجلز. عندنا تاني لا صلصه, هذه لا صوص انا شريتها واجده, من نتوما تنجموا تخدموها في الدار. هذه سي كوا هاد لا صوص جايه حاره شويه, ديروا لا صوص طوماط وتقطعوا فيها الفلفله والبصل ديروه كبير, ستادير تقطعوه دي مورسو كبار وديروا فيه لي زيبيس تاعكم وديروا الهريسه معاه باش تجي حاره شويه باسكو هذه هي لا باز نورمالمون تجي حاره. وعندنا تاني لي زونيون فيغ, وعندنا اون طوماط نقطعها هكا دي بتي مورسو كيما هكا. وعندنا تاني الفلفله الحمراء. وعندنا هذه نتوما في الجزائر بون هذا يعيطوا لها لابينيوس, هذا الفلفل الحار المكسيكان, حنا عندنا هنا متوفر. نتوما تنجموا ديروا هذاك الاخضر تاعنا تاع البلاد ولا الاحمر ولا بو امبورط, المهم حاجه هكا فلفل حار. وعندنا فروماج, انا ديت موتزاريلا, تنجموا ديروا نيمبورط كال فروماج ترابوه وتدوا اون بون كونتيتي على حساب لو بلا تاعكم. كيما انا غادي نستعمل هذا لو بتي بلا, نتوما تنجموا الا جاوكم ضياف ديروا في ان بلا تاع زداج باش هكا يكون بريزونطابل. وش عندنا تاني كوم انغريديون, عندنا تاني حبه افوكا قطعتها هنايا ودرت معها دو غوس داي مرابين. وعندنا ان دومي سيترون كيما هاد لافوكا ولاي, هاد لا بيوري تاع لافوكا اللي اسمها غواكامول غادي نخدمها قدامكم. هذه لي فاكولتاتيف, لقيتوه غالي تنجموا تقلعوا غواكامول, ماشي حاجه ضروريه في هاد لو بلا. داكوغ دونك واش عندنا تاني, وعندنا لويل دوليف, وعندنا سيل اي بوافر بور لو غواكامول باسكو ديجا هاد لو بلا il est suffisamment salé, ما نزيدولهاش الملح. دونك شنو نديرو, نبداو نديرو الزيت في لو مول تاعنا. دونك غادي نفوت l'huile كاع في لو مول. بروميير ايتاب شنو غادي نديرو لا كوش
الاولى تاع لي شيبس. نحطهم هكا في لو بلا او هازار. نزيدو شويه بون. زيدو دروك هذه الطبقه الاولى تاع لي شيبس زيدو عليها لا بروميير كوش تاع فروماج، فرشو عليه. فوالا كملنا مع لا بروميير كوش، نزيدو لا دوزيام كوش. سي توجور دي شيبس. نزيدو لا دوزيام كوش، توجور دي شيبس. بون جو بونس هكا بزاف. كيما قلت لكم نتوما على حساب عدد افراد العائله، الا كنتو نومبرو ديروا ان بلا كبير على هذا. انا درت هذا سا مسوفي لارجومون. اش نديرو؟ نزيدو دروك فروماج اللي بقى نزيدوه من الفوق. ليتاب سويفونت كاين الناس اللي يبغوا يدخلوا هكا لي ناتشوس هكا كيما هما غير بالفرomاج يدخلوهم في الفور ومن بعد الخضره يديروها مع التالي. انا لا، بغيت الخضره تاعي تطلق لا سافور تاعها في البلا تاعي. دونك شنو ندير؟ نحط لا طوماطيه الاولى، نديروها ان بو بارتو. نزيدو الفلفله الحمراء، جو بونس هكا بزاف. ونزيدو لي زونيون فيغ، نديروهم هكا ان بو بارتو. بون في لا روسيت كاين الناس اللي يبغوا يزيدوا لي زوليف نوار ولا يزيدوا هذاك المايس تاع كونسيرف هذاك تاع لي سالاد. سا ديبون دو فو. انا ما بغيتش نكتر. كاين اللي يديروا تاني هذيك اللوبيا الكحله، ما بغيتش نكتر صوالح. دروك نديروا الهالابينيو من الفوقه اللي نتوما عندكم الفلفل الاخضر ولا الاحمر ولا جو سي با ان توكا. فوالا شنزيدو نزيدو دروك لا خدموها في الدار. شندير؟ غادي نزيدها من الفوقه، نزيدها غير هكا في الوسط وفي لي كوان باش ما يجونيش لي ناتشوس ناشفين. هكا بزاف. فوالا دروك غادي ندخل لو بلا تاعي في الفور ونرجع معكم بور لي غواكامول. دوك فهمكم على لي غواكامول كيفاش نخدموهم. اتو تالا. بون راني رجعت معكم باش نوريكم كيفاش تخدموا غواكامول. مي قبل لا نوريكم غواكامول كيفاش تخدموه بغيت نقول لكم بلي لو بلا تاع لي ناتشوس نخلو غير نعسوه، ستادير ما نخلوش يطيب كومبليتمون باسكو سي ديجا صوالح طايبين. نخلو غير هذاك الفرomاج يذوب يتكراتينا مع لي ناتشوس ونقلعوه. داكوغ. دونك هنايا في الغواكامول عندنا حبه افوكا كيما قلت لكم، وعندنا دو غوس داي غابي هكا. شنديرو؟ غادي نزيدو السيترون، جو دو سيترون. فوالا هكا بزاف. ونديرو شويه ملح والبوافر نوار، فلفل اسود. وغادي نديرو لها هكا باش نردوه اون بوري.
ناتشوس ونرجع معكم باش نوريكم التقديم تاعه. À tout à l'heure. Je suis de retour, mes chers abonnés. خرجت le plat le four. شوفوا comme il est présentable et beau. Et ça sent super bon en plus. شوفوا le fromage كيفاش يجي شباب هو gratiné مع les chips. وفي la présentation تحطوا مع des petits bols. واحد le bol فيه la salsa, le deuxième bol ديروا فيه guacamole et le troisième la بغيتو ديروا la crème sûre, mais c'est facultatif. J'espère عجبتكم la vidéo تاع اليوم. لا عجبتكم n'oubliez pas de liker la vidéo, de la partager et surtout abonnez-vous à ma chaîne et je vous dis ciao à la prochaine vidéo.